الجانب النفسي للحارس معناتها اكيد يكون حاجة مهمة ومهمة جدا معناتها في المباريات والبطولات. الحارس دائما الاخطاء نتاعو معناتها دائما واضحه، على عكس ممكن المهاجمين ولا لاعبين الهجوم وحتى المدافع. معناتها بالنسبة لي دائما مهاجم ينجم يضيع ثلاثة ولا اربع كور معناتها ما ينتقدوا حتى واحد، المدافع ولا حارس دائما دحمان معناتها شخصيته وخبرته معناتها وامكانياته تسمح له معناتها باش يعاود يلقى نفسه ويراجع نفسه. واكيد احنا معناتها للمسانده نتاعو على المستوى الذهني زاد كذلك معناتها ثم عمل قاعد يقوم به هشام الجزيري واداره الحراس معاه. ان شاء الله نشوفوا دحمان في مرحلة ثانية، ان شاء الله نشوفوا دحمان كما قام بتصفيات بتاع كاس العالم، كان اللاعبين الموقفين في الفترات الصعبة. ان شاء الله نشوفوا نفس المباراة معناتها ما تتقسمش مباراة كيما هكا، معناتها لازم تكون ثم نتيجة، نتمنى اللي تكون لصالحنا. كيما قلت لك عبد السلام، معناتها حتى في الفترات اللي انتصرنا فيها معناتها انا حسب رايي معناتها المنتخب التونسي قادر باش يقوم باداء ويقدم كرة قدم افضل بكثير من هكا، وان شاء الله باذن الله ان شاء الله معناتها الانطلاقة نتاعنا ان شاء الله تكون مباراة نتاع.